نعم يا حبيبنا. الحل للدولة السودانية ما أنا ما أعرف والله، لكن اللي أنا حاسس دايره شنو؟ الدولة هي ذاتها وين؟ الدولة رايحة مني، اللي أنا عارفه حاليا أرجع الدولة بتاعتي دي. اللي أنا عارفه حاليا المفترض أعمله أرجع الدولة من حاجة اسمها جنجويد. دي الأولوية. تمام. أنا بعد ما أرجعها من حاجة اسمها جنجويد بعد بجي بجوطة، بجوطة خلاها زي زمان، اوديها لقدام، ارجع لي ورا. في عندي حاجه اسمها دوله. لكن حاليا يا جنجويد، طالما انت قاعد معي في الدوله دي، وانت البذره النب الشيطاني السرطاني القايم ده انا ما استحصلتك، انا ما عندي دوله. انا افكر في حل دوله كيف هي اصلا انا ما لامي فيها لغايه حسي. فانا لو ما شلتك انت يا جنجويد من الدوله السودانيه دي، ما تقول لي الحل شنو؟ ما تقول لي الحل شنو؟ بعدين الحل ده بمزاجنا زي ما قالوا شنو؟ اولاد بلد نقوم نقعد على كيفنا. يا اخي ان شاء الله الدوله السودانيه دي نجرها من بدايتها لنهايتها، نزرعها برسيم برسيم بس، نقعد نعاين لها كده. لكن هي وين حاسس؟ انت قاعد معي في الدوله دي، انا ما بخلي ما تيجي تقول لي الحل شنو؟ انا ما عارف الحل حاسس ولا اقدر اعرفه. ودي ما اولويه بالنسبه لي بعد ما اقلعنا طيب انا حكومه. والله ما اعرف خلاص، لكن النقاش دار كيف شكل المداخلات بينكم تمت كيف في الاطار اللي انت هسه ذكرته. لكن انا دار اقول حاجه واحده، انه ما في جنجويدي بقرر مصير الدوله او انه الدوله دي حتكون شكلها ازاي او شكلها كيف في المستقبل القريب او المستقبل البعيد. واي زول من الجنجويد بيجي بيسال بيقول انه يا اخي شكل الحل شنو، هو بيبحث عن حل لنفسه، بيبحث عن مفاوضات، بيبحث عن انه لانه هو مضغوط الان. المرحله السابقه اللي فاتت كان تحديد المدني العساكر الميدانيين في الميدان، قادات، على قاده محاور، على غيره، تحديد المنظومات، اماكن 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 الوقود، الامداد. الان انه الان بدا التحييد للقاده السياسيين الميدانيين اللي قاعدين في نياله وفي الضيان وفي كل المناطق بتاعت سيطره الدعم السريع. الان لو جينا مسكنا مناطقهم الموجودين فيها، نياله والفاشر والجنينه وكل الاسم ده، ما بتلقى بنسبه 30 او 20% من القاده سواء كان عسكريين على ميدانيين من الدعم السريع الموجودين فيها، ما متواجدين تماما. المدن دي شبه خاليه من قاداتهم دي، وهم الان ما عندهم اي ملجا في غير انه يبحثوا عن السلام باي طريقه من الطرق. يعني هسه الزول الجغماء ولمس ده، كل الميديا وكل الغحاطه وناس خالد السليك وغيرهم كلهم الدنيا ده طلعت واي وقرروا جوطه انه ده استهداف للسياسيين وده استهداف للاسم ده وكده. طيب انت ما طلعت بيان قلت يا اخي استشبل غير مدبر واستشهد في الخطوط الاماميه. طيب انت تفتكر انه يعني داري يوزعوا له قروض، ولا داري يدوه زهور، ولا داري يدوه رشوب المويه، ولا داري يعمل له شنو؟ يعني خلاص هو زول ذراع من اذرع الجنجويد وموجود في ما يسمى بحكومه الفطيسه، او حكومه ما يسمى بحكومه التيك توك ولا حكومه. شوف يا جنجويد، ما في لكم سلام. كونه سلام يعيدكم لوضعيتكم وزمان ويقولوا يرجع يبقى نائب اول رئيس الجمهوريه او رئيس المجلس السيادي، او يرجع يبقى في القصر الجمهوري او القوات بتاعت الرجع زي زمان. الليله لو جينا قلنا الكلام ده دايرين نطبقوا ذاته. لو قلنا لكم تعالوا ما يتاسس بمثلا 700 ضابط، تعالوا يجيبوا لنا ال 700 ضابط ده الان. ال 700 ضابط ده ما حتجيب 70 لانه كله من جغمه، كله من جغمه ما موجودين. الصف الاول بتاع الدعم اللي تاسس به الان غير موجودين، يعني ما موجودين. الموجودين فيه بنسبه 10%، 7%، 5% هكذا. يعني الموجودين الان في صف الدعم عباره عن مستنفرين، عباره عن ناس فزع،